بونجور يعطيكم العافية. اليوم حنكفي بالبارتي دو الإلكتروشيمي لصف التاسع أساسي فرنسي. بحصتنا اليوم حنتعرف على عندي اثنين objectifs. Un, écrire les demi-équations de réduction et celles d'oxydation. Deux, reconnaître une réaction d'oxydoréduction, c'est-à-dire redox, l'agent oxydant et l'agent réducteur. فإذا نحن حنشوف اليوم نكتب الدمي إكواسيون دو ريدكسيون والدمي إكواسيون دوكسيداسيون، وحنتعرف على الرياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي هي بنسميها ريدوكس، وحنعرف شيء اسمه أجون أوكسيدون وأجون ريدكتور. Les demi-réactions. L'oxydation est une perte d'électrons. مثل ما تعرفنا بالحصة السابقة إن الأوكسيداسيون هو perte d'électrons. La substance qui perd un électron voit sa charge augmenter de plus 1. Les électrons sont toujours du côté droit dans l'équation. إذا جينا أخذنا هذا الإكزامبل بنلاقي السبستانس ZN، هذا الاسبيس شيميك اللي هو سوليد perd 2 électrons، فإذا خسر 2 إلكترون et transforme en ion ZN2+. بهيدي الحالة مثل ما اتفقنا الأوكسيداسيون هي perte d'électrons، بما إنه ZN عم يخسر إلكترونات، فإذا بهيدي الحالة ZN بيكون عم يعمل شيء اسمه أوكسيداسيون. ودايما مثل ما شفنا انه الالكترون sont toujours du côté droit dans l'équation، يعني دايما حنلاقي النمبر des électrons اذا في عندي perte d'électrons هن موجودين du côté droit dans l'équation. La réduction est un gain d'électrons، فاذا الريدكسيون هو عكس الاكسيداسيون اللي هي perte d'électrons، الريدكسيون هي gain d'électrons. La substance qui gagne un électron voit sa charge électrique diminuer de plus 1. Les électrons sont toujours du côté gauche de l'équation. إذا جينا أخذنا إكزامبل بنلاقي إنه الإيون كويفر Cu2+ ربح 2 إلكترون وتحول لأتوم Cu. بهيدي الحالة الإيون دو كويفر بيكون عم يعمل شيء اسمه ريدكسيون. ليه؟ لأنه عمالي بيربح إلكترونات. فإذا مثل ما لاحظنا هون كمان الإلكترون هني du côté gauche de l'équation. هالشي بيعني إنه في عندي gain d'électrons، يعني عندي réduction. La demi-réaction est l'équation équilibrée qui montre le nombre d'électrons participant à l'oxydation et la réduction. فإذا الدمي-réaction هي الإكواسيون équilibrée بتبرهن النمبر ديلكترون اللي هن عم يشتركوا خلال عملية الأوكسيداسيون وخلال عملية الريدكسيون. إذا جينا أخذنا هيدا الإكزامبل بنلاقي إنه هيدي الإكواسيون هي عبارة عن دمي إكواسيون أو رياكسيون دوكسيداسيون. ليه؟ لأن هيدي الدمي إكواسيون بتفرجينا إنه الزنك هو خسر 2 إلكترون، فإذا هيدي دمي رياكسيون دوكسيداسيون. بالمقابل إذا أخذنا الإيون كويفر مثل ما شفنا ربح 2 إلكترون وتحول لسي، هيدا بيكون عم يعمل ريدكسيون، فإذا بنسميها دمي رياكسيون دو ريدكسيون. Dans une réaction d'oxydoréduction ou bien redox, l'oxydation et la réduction se produisent en même temps. فإذا إذا بنلاحظ dans une réaction oxydoréduction ou redox، فإذا الرياكسيون oxydoréduction من اسمها هي بتتضمن الأوكسيداسيون والريدكسيون، أو فينا نسميها redox. كمان الريدوكس إذا بنجي بنشوف مؤلفة من ريد يعني ريدكسيون والأوكس يعني أوكسيداسيون. فإذا رياكسيون redox ou bien oxydoréduction بيعنوا نفس المعنى، انه هن عندنا اوكسيداسيون وريدكسيون بنفس الوقت. الاوكسيداسيون والريدكسيون سي برودويز اون ميم طون، فاذا هن بيصيروا بنفس الوقت. Le nombre d'électrons donné, c'est-à-dire CD, doit être égal au nombre d'électrons acceptés reçus. دايما عدد الالكترون اللي بيخسرهم الاسبيس شيميك خلال عملية الاوكسيداسيون بيساوي عدد الالكترون اللي بيربحهم الاسبيس شيميك خلال عملية الريدكسيون. هنتعرف على شيء اسمه اجون اوكسيدون او بنسميه الاوكسيدون، هو السبستانس كي اكسبت ليز الكترون. بمعنى تاني الاجون اوكسيدون هو اللي بيعمل الريدكسيون. ليه؟ لانه اللي بياخد الالكترونات اللي بيربح الالكترونات هو اللي بيعمل الريدكسيون. فاذا الاوكسيدون substance qui accepte les électrons, c'est-à-dire la substance qui subit la réduction. الأجون réducteur ou bien réducteur est la substance qui donne les électrons. فإذا اللي بيعطي إلكترونات اللي بيخسر إلكترونات وبيعمل أوكسيداسيون هو بنسميه الأجون réducteur. Exemple.
Voici un exemple qui résume toutes les définitions de l'oxydoréduction. فإذا هناخد exemple وهنتعرف فيه أكتر وأكتر على الأوكسيدوريدكسيون وعلى الريدكتور وعلى الأوكسيدون. On place un morceau de magnésium dans une solution de HCl. فإذا هناخد نحن هيدا السوليسيون HCl هنحط بقلبه قطعة من المغنيسيوم. On observe un dégagement de gaz et l'ionisation de Mg en ion Mg2+. فإذا هنلاحظوا هون نحن انه صار في عندي بول داغ، هالشي بيأكد انه في عندي ديجاجمون غازو، وحيصير في عندي ايونيزاسيون للام جي اون ايون ام جي دو بلس. ان بي في عندي نوت كتير مهمه انه لي ايون سي ال موا، هيدول السي ال موا من وين اجوا؟ من السوليسيون اتش سي ال اللي هو عباره عن اتش بلس وعباره عن سي ال موا. الاتش بلس هن حيدخلوا بقلب الرياكسيون، بينما السي ال موا هن موجودين بقلب السوليسيون. ne participent pas à cette équation، هن موجودين بس ما بيدخلوا بأي رياكسيون موجودة معنا. فإذا هن موجودين بس ما بيتدخلوا بشيء نهائيا. Nous allons faire un résumé de toutes les définitions qui s'appliquent à cette réaction d'oxydoréduction. On a les équations suivantes. إذا جينا أول شيء أخذنا الإيونيزاسيون للأم جي، شو اللي عم بصير؟ الأم جي perd 2 électrons et transforme en ion Mg2+. أول شيء الأم جي عم يخسر 2 إلكترون بيتحول لإيون Mg2+. بالمقابل الاتش بلس الموجود بقلب السوليسيون عم ياخد الالكترون بيتحول لغاز H2. بالتأكيد لنعمل اكيليبر حيكون عندي 2H بلس 2 الكترون دون H2، لأنه كل هيدروجين كل H بلس حياخد وحدة الكترون. فإذا بما أنه عندي H2 إجباري ححط أنا 2H بلس وحيصير في عندي 2 الكترون ليصير في عندي دومي ايكواسيون اكيليبري. فإذا الام جي هون عمل اوكسيداسيون والايون H بلس بهيدي الحالة عمل ريدكسيون. الايكواسيون جلوبال مثل ما بتلاحظوا عملنا الام جي بلس 2 اتش بلس 2 الكترون عطتنا الام جي 2 بلس 2 الكترون بلس اتش 2. يعني بمعنى تاني الايكواسيون جلوبال هي دائما السوم دي رياكتيف et des produits des demi-réactions. Toujours le nombre d'électrons est le même de chaque côté de l'égalité. فإذا دائما الايكواسيون جلوبال هي حتكون عبارة عن السوم للدومي ايكواسيون دوكسيداسيون والدومي ايكواسيون دو ريدكسيون. وفي عنا ريمارك كتير مهمة قلناها قبل انه لازم دايما يكون النمبر ديلكترون بيردو خلال الاكسيداسيون ايجال النمبر ديلكترون غانيي لور دو ريدكسيون. فاذا دايما هالايجاليتي لازم تكون موجودة لحتى نعمل السوم لهالدو دومي ايكواسيون وبيطلع معي شيء اسمه ايكواسيون جلوبال. فاذا ابري ليليميناسيون دو سيز الكترون، من بعد ما نقيم هالالكترونات لانهم ايجو، اذا بنلاحظ à gauche في عندي 2 الكترون، à droite في عندي 2 الكترون. فاذا بنعمل اليميناسيون لهالالكترون حيصير عندي الايكواسيون جلوبال هي عباره عن ام جي بلس 2 اتش بلس تعطينا ام جي 2 بلس بلس اتش 2. Reprenons chaque équation séparément. فإذا جينا احنا أخذنا كل دومي إيكواسيون لوحدها، بنلاقي الإيونيزاسيون للأم جي هي عطتنا أم جي 2 بلس 2 إلكترون. بهيدي الحالة الأم جي بنسميه أجون ريدكتور. ليه؟ لأنه il perd 2 إلكترون. فإذا اللي بيخسر إلكترون هو بيكون الأجون ريدكتور. فإذا هيدا الأم جي هو الأجون ريدكتور. Pourquoi? Car il perd 2 إلكترون، أو فينا نقول car il subit une oxydation. لأن نفس الشيء إذا بقول إنه عمل أوكسيداسيون هالشيء بيعني إنه هو خسر إلكترونات. Donc Mg est la substance oxydée, c'est-à-dire يعني subit une oxydation. فإذا cette demi-équation représente demi-équation d'oxydation. فإذا الأوكسيداسيون هو دائما في بقلبه الريدكتور. إذا جينا أخذنا الفورماسيون للغاز H2 2H بلس 2 إلكترون حيعطيني ال H2. بنلاحظ هون إنه الإيون H بلس gagne 2 إلكترون. ils sont l'agent oxydant. بهيدي الحالة الإيون H بلس هن اللي بيكونوا الأوكسيدون. ليه؟ لأن بهيدي الحالة عم يربحوا إلكترونات، بالتالي هن عم يعملوا شيء اسمه ريدكسيون. فإذا الإيون H بلس sont la substance réduite، يعني هن اللي عم يعملوا الريدكسيون. ال H بلس gagne 2 إلكترون transforme en H2. فإذا درسنا لليوم بهذه الحصة بيكون انتهى. تعرفنا فيه على رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي هي حتكون جمع بين اثنين دومي ايكواسيون اوكسيداسيون ريدكسيون. تعرفنا على الاجون اوكسيدون اللي هو دايما بيكون بيعمل الريدكسيون، وتعرفنا على الاجون ريدكتور اللي هو دايما بيعمل الاوكسيداسيون.